السياقه تراك كم لون تلاك هذا الاول. شوفوا شباب، راح نشوفكم موديل مال يوم، مال يعني هاي الناس الذواقه. تعالوا خالديه، تعالوا شوفوا. مرحبا، بالمان باريس عالسكين. الله شباب، انا ما راح احكي لكم، راح يجيكم بخالديه، تعالوا شوفوا تونسوا. مرحبا، شنو موديل اليوم؟ بالانسياغا تراك كم لون؟ تلاك. قاعد تشوف الاسود؟ عوف الاسود.